الجزء الثاني من الحلقة بس نجهز المقدمة قبل ما ننسى. كيفكم فيديو اليوم بنسوي حلقة توكا بوكا. وإذا تبون ألعاب ثانية اكتبولي بالتعليقات، ولا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب وفعل الجرس ليصيركم كل شيء جديد قبل ما ينزلون إن شاء الله. فيلا نبدأ الحلقة. الكثير يسألني ليش أنا أخلي الفيديو يكون قصير، لأنه لو خليته طويل ما راح ينزل الفيديو. أوكي فكذا يلا ندخل البيت. اوكي دخلنا. لازم اهم شيء اللي قصدي اذا نسيت الفيديو طبعا هذه لحظة، هذه قلب. تقولون لي مين هذا القلب؟ خلينا تقولون لمين هذا القلب؟ هذه اللي اكتبت اسمي في الحلقات واختار واحد منهم واكتب اسمه، مثل اسمي انا سوسو. اكتبها كذا اشوفها كذا. اوكي اسمي سو كذا. ليش ما خربط اسمي زي كذا وحط قلب تحت كذا. فاكتب اسميكم بالتعليقات ويلا نبدأ الحلقة. هو اني طفشانة الايام. شو اسمه؟ لولو عبد الرحمن. وين لولو عبد الرحمن؟ جيب البنت من الميكروفون. يوم ما نجيب بدالهم لأنهم يلعبوا، يوم ما نجيب بدالهم ايش فيه؟ ايش فيه؟ بكرة راح نروح البحر وراح نخيم. قولي لاخواني. لا امزح الحين. بس ابوي نايم انا بصحيه، ما عليك. يلا تعال نمشي مع بعض. يا جماعة مرة أحبكم، هذا قلب لكم. أتمنى إني أوصل 1000 100,000 أو 1000 أو 100 أو 1,000,000. يعني عادي أي شيء بس أتمنى. أطفال يا لولو عبد الرحمن خلينا نقفل ذا. الحين تسمعوني؟ معليش. هلا خل اتركوا ذا. نعم يلا البسوا. وين لابسوا السباحة؟ وين جوا؟ مشينا. طيب عادي بروح السوق نجيبها لكم. المهم اهم شيء انكم تلبسون لبس خاصة. انا لابسة. اشوف ذا يمكن حتى يكون لبس خاصة. لا هذا حتى. يلا طب انت البس. ايوه هذا. يلا احنا خلصنا عشان ترى بنروح البحر. يلا انت تحت. بس يوم انا بروح البس. اوكي تلزمي ابوي. اوكي الله شوف هنا في مكان. ايش البس وذا اليوم صيف؟ ما راح البس هذه ولا ذي ولا ذي.
ابدأ. لا هذا فيديو فات. شوف لا ابدأ. انت ايش اللي طيب انت ايش باليد؟ خلاص نمشيها. احس اني راح البسها ذا مرة. راح نلبسها اللي هي لبستها الحين لانه مرة حلو. شوف لبستها يا اوكي الحمد لله تزحف. ما يستسهل. ليش جايب الكاميرا؟ ليش جايب نسوي ذكريات أكثر. الرحمن فهد السبين نروح البحر لين نتأخر المخيم. اطلع برا أبلبس. أنا ما راح أفتح مع أولادي. لازم ألبس عبايتي. لا ألبسها عشان أنجز لكم تدرين. اوكي يلا خلصت تعال. يلا لا تكتب لا بس نفس زوجتي. خلصت. ثم كذا وش ما نفتح. يلا نتعلم. يلا جيب ملابس سباحة لبناتك. يصح انا ما لبس السباحة. اطلع فوق اطلع فوق ارجع فوق. انا اقول لك ان الام عندها لبس سباحة نغباني. بس يا جماعة سوي بارت 3. اسف مرة لما بسوي بارت 3 لانه مطول. اجيب شنط على الاجال اكثر. بدأت الفيديو هذا. باي.